السلام عليكم شباب اتحاد سبورتج العراقي. اليوم راح اشرح لكم طريقة تبديل الماسحة الخلفية. وبعض الشباب يعني ما يعرف يفتحها او خاف تنكسر وياه. هاي الماسحة رفعناها، نفتحها للاخير مثل ما احنا شايفين، تطلع ويانا بيها ليطة، هذا الليطة تدخل بهذا المجرى. هاي الماسحة القديمة. نجيب الماسحة الجديدة، تقريبا هاي انا اشتريتها ب10,000 genuine parts كيه، طبعا مو من شركة كيه، اشتريتها من شركة العقيلي بالبصرة. نركبها، هذا الليط الاثنين يصيرن لي جوا، اكو ليط اذا شايفينهن، وهذا الرئيسي يدخل بهذا المجرى ماله مثل ما احنا شايفين. زين، ونركبها، يعني نرجعها مثل ما كانت. هذا انتهى، ثبتت، ترجع بلاد. تحياتي لكم، اخوكم مصطفى المياحي.